اليوم طالعين سفره، وهاي السفرة راح نلتقي بيها ويا الشباب ونشوف يعني بعض الاسئلة. ابو ايش كان حلمك من تكبر تصير يعني؟ كان حلمي اصير ضابط. وحاليا شنو انت؟ حاليا خريج بكالوريوس علوم حاسبات. وشنو شغلك؟ كاسب. يعني ما حققت شيء؟ لا، بسبب حكومتنا ما حققت الظرف يعني الظروف اللي صارت بالبلد يعني ما خلتني نحققها. زين ابو ذر، شنو معنى كلمة ادبسز؟ ادبسز يعني اخلاقه سز. شنو معنى سز؟ سز يعني اخلاقه مو حلوة. شلون مو حلوة؟ منبوذه. اخر مرة واحد قال لك ادبسز؟ خالي. ليش؟ مكسور ظهره وشلته وعورته، قال لي اخر ادبسز. احكي لنا موقف صار وياك بالكلية او هنا. انا احكي عنك انه اقول لك بالكلية الناس كلها تحبك، يعني ليش ما اعرف، يعني انت محبوب. لا بالعكس، اكو ناس وايد تكرهني. وايد؟ واللي يحبونك شو يقولون؟ لا اللي يحبوني هم وايد. هم وايد. اي طبعا. احكي لنا موقف صار وياك بالكلية. موقف اثنين فد مرة ما يتحاكون، ما على بالنا ما يتحاكون، يعني على بالنا يتحاكون، صارت يعني رحنا دفعنا واحد على الثاني وتعاركوا بيناتهم. علاقتها يعني؟ علاقتها. والله مبين خبيث الولد. يلا. لا بالعكس. ترشح لنا اياها وناخذ من الولد. محمد العيبي. محمد العيبي. اي تعال محمد العيبي. محمد العيبي. ابو جاسم الغالي، لا اللقاءات يعني ننشرها على القناة وبنفس الوقت انه نتعرف عليك ونتعرف على الجمهور. ابو جاسم، شنو موضوع الفيديو اللي هددك به بس جنيه ابو ذر؟ يا فيديو يقول لازم عليه فيديو اذا هدك بيه، شنو الفيديو؟ مو ساعة يعني سوينا سالفة مو ما هي. لا ابوي امسح امسح امسح. يلا okay. ابو جاسم، ايش كان حلمك تكون من تكبر يعني بالطفولة؟ والله انا حلمي وان شاء الله لحد الان موجود انه انا اطلع من العراق. تطلع من العراق؟ اي والله. والله العظيم اشد على يدك. ان شاء الله بعمري 50 سنة هيك ما اظل هنا بعد. ما 50 سنة. إيه. لا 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 50 سنة انا موظف وراي ومرتاح. ابو جاسم، مع ذلك انا ما ابو جاسم خاطب متزوج؟ الحمد لله صار لنا سنة متزوجنا. تزوجت؟ اي. ليش ما لابس حلقة؟ ما البس، هاي من اول يوم الخطوبة من ساعتها. شنو معنى كلمة ادبسز؟ ادبسز يعني ادبك فد شيء سز، كلمة انجليزية او مدري شنو، سز يعني معناته سيء او فد شيء يعني. زين، اخر واحد قال لك ادبسز ياهو؟ كل ساعة واحد يقول لي. والله يعني انت معناها ادبسز. بالفعل. حبيبي حياك الله. حيدر الغالي، شلونك، شو اخبارك؟ حيدر شنو خريج شنو؟ خريج علوم حاسبات. علوم حاسبات. إيه. وحاليا وين تشتغل؟ حاليا شبه دايح. شبه دايح يا والله يا شوف ليش دايح يعني ليش؟ وين شغل بالعراق؟ صدق ماك. والله. من افتح لك. عندي محل شو اسمه تبريد بالزوار يعني حاليا رب العالمين التبريد فاتح علينا كله. عشان عصب. شنو ربط؟ متزوج مصاحب 10. حيدر؟ طبعا قبل احلى منك. خلي تعال ابو ذر، تعال ابو ذر. طبعا ابو ذر التقينا وراح نرجع نلتقي وياه لان يحرق، اقول لك احسن واحد يحرق. شكك معلوماتي؟ انطيني معلومات على كل واحد. حيدر شنو معلوماتك عنه؟ حيدر قلت لك متزوج ومصاحب 10 حاليا. اي بس بالانستغرام 10 انا اللي ادري به. ايش قد متابعينك على الانستغرام؟ 900 وكسور. ما 900. اي بس هو حساب خاص يعني بسيط يعني 900 خاصة. 900 تلقى يعني مكبل وشيء 900. لا مو شرط بالحساب. يعني انا 12 K يعني. شايفين السمنة. شوف يعني هسه هنا ايش قد 12 اذا كل واحد K ماخذ له وحده. الفيل كبره بس الاسد ملك الغابة. والله الفيل كبره بس الاسد ملك. هسه يعني الملك بهالمواضيع حيدر. انه يزحفن علي الله شاهد. وايد حلو. اخلاق عالية ويشتغل على التبريد. يا هذا اتشرف بالزحف. ان شاء الله حتى لو تقول له بس يتعلق له. شنو وين؟ لا لا لحظة لحظة لحظة، حيدر صير هنا على مود وجهك على الكاميرا. اخر مرة زحفت امتى ابو ذر؟ اخر مرة زحفت؟ اي قبل ساعة.